Bonjour. Alors aujourd'hui, on va parler des connecteurs audio. Donc, comme on a vu l'autre vidéo, on a parlé de table de mixage. Donc, comment ça se passe, etc. On a essayé de donner des exemples. Donc maintenant, je vais vous parler des connecteurs audio. Alors, parmi les connecteurs audio, le plus connu qu'on va utiliser souvent, on va nous trouver devant deux types principaux. C'est connecteurs XLR et les connecteurs qu'on dit les connecteurs XLR et les connecteurs RCA. Donc voilà, ça c'est les connecteurs XLR, pardon, connecteur XLR. Voilà, donc ce sont des connecteurs blindés, etc. Je vais vous expliquer comment ça se passe les choses, etc. Ils ont 3 points. Allez, et il y a aussi les connecteurs, ce qu'on appelle les connecteurs RCA. Mes chers Raja, connecteur RCA. Donc ce sont les connecteurs RCA. Bien sûr, il y a aussi le connecteur jack. C'est 3 types, 3.5, les micro, les mini, etc. Donc en général les connecteurs كنشدوهم كنلقاو فيهم اما جوج شريطات كحلين اما شرطه وحده. داكوغ اما جوج شرطات كحلين اما شرطه وحده. دونك هادو هنا كنهضروا على لا نوسيون دو ستيريو et la notion de audio, la notion de mono. Donc en général هادو اللي كاين كونفويي هذا فيه غير شرطه وحده. داكوغ هذا فيه جوج. داكوغ كاينين دي كونيكتور اللي غادي بحال هادو غتلقى فيهم مثلا 3 الشرطات. هادو 3 الشرطات ماشي ما عندهمش علاقه بلو سون. الوغ اللي عنده علاقه بلو سون هو شرطه او جوج، حيت ملي كتكون شرطه وحده يعني فيه دو بارتي، جوج شرطات فيه 3 بارتي. الوغ ملي كيولوا فيه 3 الشرطات كيولوا فيه 4 بارتي. الوغ هادو بحال اللي كيكونوا ديال بحال في لي ميكرو جاك اللي كيكونوا ديال لي زيات ديال التليفون اكسيتيرا. الوغ هذيك الشرطه الثالثه ما عندهاش علاقه بلو سون. لا فهادو بليتو فهادوك ديال لي زيات الشرطه الثالثه كتكون هي اللي كدي الصوت. بحال دابا هادو كيكونوا فيهم علاقه جوج كيجيبوا الصوت ستيريو، وحده هي اللي كتدي الصوت لان الميكرو الاخر كيكون فيه الميكرو. داكوغ دونك سي بور سا ملي كنجي كنلقاو فيهم 4. بحال دابا هذا مثلا عندك 4 يعني 3 الشرطات يعني 4 بارتي. الوغ كتلقى البارتي هادي وبارتي هادي سي كونسيرن لو سون ستيريو. داكوغ و بارتي هاد لي 3 بارتي ديال لو سون دونك جوج ستيريو دونك ليفت تو رايت بليس لا ماس. هاد الكاتريام هي اللي كدي الصوت لان كنلقاهم في ليزيات بليس ليزيات كيكون فيهم الميكرو باش كتهضر. دونك فيهم 4. واحد الوقت شحال هادي كانوا ليزيات فيهم 5 الشرطات يعني فيهم 6 بارتي. هادوك ديك الساعه كانوا دايرين بارتي سبيسيال لا سينياليزاسيون هما في ليزيات ديال سميتو كتلقى عندك واحد اللعيبه كتبرك عليها باش كدير بلاي ستوب تجاوب اوتوماتيك اكسيتيرا. دونك دابا ما بقاتش ولاو كيصيفطوها في لاباس فما عليناش. دونك غنخليو هاد لي جاك نهضروا عليهم بعد باسكو خصهم كور بوحدهم. دونك غنهضروا اليوم على la XLR. Donc, quand on parle de XLR, la XLR هو واحد لو كونيكتور اللي كيكونوا فيه 3 points. D'accord? Donc, connecteur كيكونوا فيه 3 points. تفهمنا؟ كيكونوا فيه 3 points. دونك يكونوا فيه 3 بوين. هاد لي 3 بوين كيكونوا ديجا راه كلهم قلت لكم كيكونوا نيميروتي. الوغ كيكون فيهم ال 1 و 2 و 3. هذا هو لي بروفيسيونيل. علاش بروفيسيونيل؟ بروميير دي شوز لانه فيه نوريكم لو تروك لانه فيه لو فران و سا سي تري امبورطون. تفهمنا؟ و سا سي تري امبورطون انه يكون فيه لو فران
تفهمنا؟ دونك سمحوا لي غير نقاد هاد شويه هادي. فوالا دونك 3 فيه 3. الوغ هنا كنهضروا على اي 3 بوين. دونك الا غادي نجيو نشوفوا هنا غادي نجيو نشوفوا او نيفو دو لا اكسلر. غنلاحظوا هاد الاكسلر اولا الي بلاندي، دونك ديجا لا مانيير باش مصنوع لا مانيير ديالو حديد، دونك سوليد ملي كتخرج به لو تيران تعفط عليه اكسيتيرا ça pose pas vraiment de problème، ما كيتقطع ما والو، ترو سوليد دونك كيتحمل الخدمه. اون بليس دو سا كون فوايي في هاد الفوتو ها هو عنده فران، باسكو في هاد الفمل ملي كتدخل في الماء ها هو هذا اللي كنشوفو هنايا راه ساروت طق كيشد في هاد الترو هذا، فهاد التقمه هادي كيحبس. دونك باش تحل خصني نورك على هادي عادي تحل. الوغ في هاد الحاله كيولي عندي لو فران، دونك ماشي اي واحد جر الكابل غير يعرف تجر ولا شي حاجه يقدر يقطع ليا، دونك لا عنده لو فران سي بروفيسيونيل باش يدار. هادي اللي تيكونوا فيه 3 بوين نورمالمون اون دي سي لي كونيكتور كونيكتيفيتي سيميتريك، يعني متصله بليتو سيميتريك فيها 3 بوين. دونك في البوين شو بوين فروا اي لا ماس. مزيان شنو معنيت البوين شو بوين فروا اي لا ماس؟ Alors, quand on parle d'une masse, déjà, la vidéo اللي كنشوفوا يعني 1 2 3 يعني la masse point chaud point froid. هذا هو الترتيب ديالو. داكور؟ هادي سي la masse. هادي سي هنا سي point chaud. ياك؟ وهنايا سي البوان فخوا. تفهمنا؟ فوالا هادو هما ثلاثه. دونك ماس بوان شو بوان فروا. شنو معنيت لا ماس؟ لا ماس هو ان ملي كيكون دايز لو سون، خاطر لو سون ملي كيدوز هنا غادي نرجعو لي نوسيون ديليكتريسيتي دو باز. دونك هنا لو سون ملي كيكون دايز يعني الكتريسيتي غادا كتقدر تكون واحد لا سورشارج ديليكتريسيتي في لونفوا. داكور؟ الو اي سورشارج كتكون خصها تمشي في لا ماس. دونك لا ماس هي الديباراساج ديالو. هادشي كيكون حتى في الالكتريسيتي ديال الدار كيكونوا 3 بوين. داكور؟ دونك هادي هي لا ماس فين كيمشي. دونك هذا سي ترو سوليد. هاد التيب دو كونيكتيفيتي كتسمى لا كونيكتيفيتي سيميتريك. بوركوا؟ باسكو فيها 3 بوين. الوغ فيها لا ماس بوين شو بوين فروا. دونك لو سون هنا كيمشي بواحد لامبيدونس دو 110 اوم. غنحاول نشرح لكم هاد لامبيدونس من بعد. 110 اوم دونك امبيدونس ترو زيلفي، دونك كيقدر يريزيستي في لي بارازيت اكسيتيرا. وهنا منيك هذا كنجي كنكونيكتيه avec autre هذا. دونك شنو كندير؟ كنجي كنكونيكتيه كوم سا، كنحط الماس مع لا ماس، بوان شو مع بوان شو، اي بوان فروا مع لو بوان فروا. غنشرح لكم الا قلبناهم شنو كيطرا اكسيتيرا. دابا غير بور كومبروندر هاد ليكسلار علاش كنخدموا بهاد لي كونيكتيفيتي سيميتريك، وعلاش هاد لي كونيكتيفيتي سيميتريك سو سون دي كونيكتيفيتي لي بروفيسيونيل وكنستعملوهم هاد لي كونيكتيفيتي سيميتريك لان قلنا اولا لامبيدونس ديالو 110 اوم، دونك يريزيست في لونسومبل دي بروبليم اللي تيكونوا. سا دون بار. دوطخ بار هو انه كيكون عندي لو سون تيكون عندي غادي هنا او ميم طون غادي هنايا، يعني غادي في الماء غادي في لي دو، يعني بحال كيكون بحال كتكون واحد لا غودونطونس. دونك حتى ملي كيطرا ملي كيوصل لاريفي شنو كيدير؟ كيجمع ديك البوان شو مع البوان فروا، يعني الصوت اللي عندي مع الصوت اللي عندي في البوان شو مع البوان فروا كيولي عندي صوت واحد في السينيال واحد. الوغ حتى ملي كيطرا شي بروبليم ولا شي حاجه، الا طرا بروبليم شي لعيبه هنا ضاع الصوت في هاد البلاصه شنو كيقدر يريكوبيري في الجهه الاخرى. دونك هذه هي لا فورس ديال لا كونيكتيفيتي سيميتريك، لا كونيكتيفيتي 3 بوين. دونك لا كونيكتيفيتي سيميتريك كنخدموا بها توجور سوفون في tout ce qui est professionnel, في le domaine professionnel, donc j'aurai besoin toujours de ce type de connectivité. Donc, impédance عالية, ils me donnent la possibilité باش récupérer le son ديالي لهاد العالية لهذا etc. Donc, فاش كنجي ندير الخدمة ديالي قلت لكم ديجا خصني نحاول انني
نحترم لا ماس مع لا ماس، بوان شو مع بوان شو، بوان فروا مع بوان فروا مع بوان فروا. غتقول لي لي كابل، دونك في لي كابل ماشي مشكل، الكابل ملي كتحلو كتلقى فيه كابل 3 بير ديجا، توجور كتلقى عندك كابل كابل عريان وجوج مغطيين. دونك شوف تقدر دير فيهم اللي بغيتي، غير هو ا كونديسيون دير الكابل اللي درتي هنا ديرو في الجهه الاخرى. غير هو في انه بعض المرات يكونوا انستالاسيون دو ستوديو كومبليتمون اكسيتيرا، ما كيمكنلكش انت عاد تبدا تقلب لا هذه هنا هذه، بدا تشوف في الجهه الاخرى كي دايره. كاينه اون نورم، الوغ لا نورم اش كتقول؟ بما انه كيكون عندي كابل عريان وجوج مغطين، الوغ الكابل العريان سي توجور لا ماس، هذا برانسيب. دونك اون فوا تحل تبغي تصايب الكابل العريان سي توجور لا ماس. الو كيبقاو عندك دو كابل، هذوك دو كابل ما فيهمش كولور ستاندار، كتلقى بزاف ديال لي كولور. المهم انهم دوك لي دو كابل شنو كيقول لك البرانسيب؟ كيقول لك كتكون كولور سامبر مع كولور كلار. مثلا كاين الابيض مع الزرق، شكون اللي سامبر؟ سي الزرق بارابور الابيض. الو في هذه الحاله الزرق غادي يكون هو البوان شو، والابيض هو البوان فخوا. دونك اش كيكون؟ الكولور سامبر هي اللي كتكون بوان شو، والكولور ولا كولور فخوا هي اللي كتكون بوان فخوا. الا عندك باغ اكزومبل الزرق مع الكحل، هنا لا، الكحل سي لو هو السامبر. اذا الكحل هو اللي غيكون لا كولور الكولور السامبر هي اللي غتكون في البوان شو، ولا كولور كلير في هذه الحاله هو البلو، دونك غادي يكون في البوان فروا. مزيان. دونك الا في حاله وحده، الا كان عندي لو روج، حيت مثلا الا خدينا كان فيه لو روج مع لو نوار، في هذه الحاله لو نوار هو السامبر، ولكن ان فوا يكون عندي لو روج، الا كان لو روج توجور هو لو بوان شو، هو لو بوان شو. كيف ما بغات تكون لا كولور الاخرى كنصيفط على الفخوات. ولا ما كانش لو روج كنحترم هاد لا نوسيون ديال كولور سامبر مع الكولور كلار. سامبر بارابور لوتر كولور اللي هي معاه. دونك القاعده هي هذه، سي جو لو روج توجور بعد الاريال في لاماس، اللي ما عندوش الكاش ديالو داك العريان سي توجور كنديرو في لاماس. دونك في لاماس ما نطرحش عندي مشكل، فهادي سي ستاندار. الوغ في هاد الحاله شنو كيبقى عندي؟ كيبقاو عندي دو كولور. دونك الا كانت عندي الروج ما عنديش مشكل، دونك كولور روج كتكون هي البوان شو. الا كانت ما كانش عندي الروج، هنا كنرجع لاستراتيجي ديال بوان شو مع بوان فروا، كنرجع لاستراتيجي ديال كولور سامبر مع الكولور كلار. كولور سامبر كتكون هي بوان شو، الكولور كلار كتكون هي بوان فروا. دونك سا سي تري امبورطون. بون هنا ما خصكش تقلب هادو، دونك لا ماس سي توجور مع لا ماس، والبوان شو مع البوان شو، بوان فروا مع الفروا. هنا لا قلبتي كاين شي دي بوين لا قلبتيهم سا باس، ما خصك تقلبهم في لوطر كوتي في ستيريو، سينو غادي تطيح في واحد لو فيد. اما الا قلبتي بلا ماس، لا ماس خصها تكون توجور لا ماس، سينو ما غاديش يدوز لك لو سون، غيكون عندك غير لي بارازيت هما اللي غادي يدوزوا لك. دونك تري امبورطون دو غاردي هذا. الوغ الله يرضي عليكم، غنعاود نشرح لكم من بعد كيفاش ملي كنقلب لو بوان شو مع لو بوان فروا شنو كيوقع. دونك لو بليز امبورطون الفو غاردي دونك كونسيونس هاد القضيه، فانه نغاردي كل بوان مع لوطرو بوان، وباش ما نبقاش نصدع راسي. اون فوا نحل هذا بغيت نصايبو كندي نديرو ديال الكابل ديالي، كنشوف العريان لا ماس ديريكت، كنشوف لي كولور. الروج نعطيه هو البوان شو، لوطر بوان فوا ما كانش عندي الروج كنشوف شكون البلي سامبر فيهم. دونك هاد لا استراتيجي elle me permet باش نغاردي لي كابل ديالي. فوالا دونك ها هما لي بوين اكسيتيرا. دونك لوطر كوتي لا سي فريمون ماركي ان تروك، راه هما توجور الا خدينا هاد الفوطو هما راه توجور كيكونوا مرقمين. داكوغ اون فوا كتحلو كتلقاهم مرقمين. دونك 1 2 3 فهمتي. دونك دونك ها هما الشيما ديالو سي بيان. دونك لاحظوا واحد القضيه ها اللي قلت لكم. دونك سا سكو جي دي اكزاكتومون. دونك سا سي في لا ماس هي 1، الاكس 2 هي البوان شو، و3 هي بوان فروا. دونك الله يرضي عليكم في الاكس ال ار يتحفظ كوم سا، ماس بوان شو بوان فروا، ماس بوان شو بوان فروا، ماس بوان شو بوان فروا. هذا هو الترتيب 1 2 3 ماس بوان شو بوان فروا. دونك لا كونيكتيفيتي في هذه الحاله était comme ça. Donc voilà, signal masse point chaud point froid. D'accord. Donc هنايا هما دونك هما اون رياليتي ها هو بحال دابا ملي غتجي راه غادي تحل، غادي يكونوا ما بين كيكونوا مكتوبين غير خصك تشوف مزيان. دونك كتلقى ها هو مكتوبه فيه ال1، ها هو مكتوبه فيه ال2.
مالوروزمون جا هاد الكونفينمون كنا غنكونوا دابا وصلنا لميتريزيو الكابلاج، مي الحمد لله درنا اون سيونس ولا هذا. غنحاول من بعد نشوف في دوز هاد الكونفينمون نبداو ناخدو 4 5 ونجي ندير معكم تي بي مثلا 4 5 4 5 بحال هكا، ونفرقوا نديروا المسا، ناخدو لي بروتيكسيون ديالنا ونديروا لا ديستانس ويحل الله. دونك هما سي توجور لو مال الفيميل. حاجه واحده بغيت نعرفها انه في لي كونيكتور سي توجور الفو افوار في اي كابل كتلقى عندك في لي ديز اكستريميتي كتلقى عندك المال اوتوماتيكمون في لوتر كوتي خص يكون الفيميل. داكوغ. وفهم واحد القضيه كو لو سون كيخرج من المال كيمشي للفيميل. داكوغ. لو سون كيخرج من المال كيمشي للفيميل. دونك هذا هو لو برينسيپ ديالو. دونك هنا ردوا البال لهاد القضيه الله يرضي عليكم، سي كو il faut respecter les normes. Si je n'ai pas respecté les normes نقدر نطيح في واحد البروبليم. كاين واحد البروبليم اللي يخدم ليا، ولكن مني غادي نجي الاخر غنلقى عندي سكون ابي لا ديافوني، غنلقى عندي الصوت مقلوب. غادي ندير لكم سيونس سبيسيال ديال هاد الصوت مقلوب. دونك فهاد لي زيكسالار كاينين دي زوتر تيب ديكسالار، هادو هما التروا هما اللي كنتعاملوا بهم. داكور. كاينين هادو الاكسالار 5 في الماس البونشو 1 فوا 2. هذا نورمالمون كونيكتيفيتي اوسي سيميتريك، مي على فوا كدوز هذه نقدر ندوز فيها كيكون الكابل ديجا الكابل تيكونوا فيه ماشي كابل ديال 3 بير، كيكونوا كابل فيه ديجا 5 ولا 6 بير. دونك 5 بير كنستعمل منهم 5. دونك شنو كندير هنا؟ كيولي هذا الكابل كابل واحد، ولكن مدوز فيه ستيريو ليفت اور رايت، ولا مدوز فيه دو كانو. دونك هذا سي في كابل واحد كندوزو في هاد لونطري. دونك شنو كيولي عندي؟ ها الصوت الاول بوان شو بوان فوا، الصوت الثاني بوان فوا، ولا ماس كنقسمها عليهم بجوج. حيت لا ماس ماشي مشكل، لا ماس نقسم على جوج 3 حتى 4 ما عنديش مشكل. علاش؟ لان لا ماس هي غير دي شارج. دونك ملي كتكون عندي اون شارج او نيفو ديال واحد لا طونسيون طالعه او نيفو البوان شو ولا بوان فوا من لونفوا ولا هذا، الوغ في كاع ديك لو نيفو في لا شارج اللي كتكون زايده كتمشي في لا ماس. دونك لا ماس ما عندهاش مشكل، هي ما جايباش واحد لا كاليتي دو سونون، هي غير اون مانيير دو ديشارج. حيت ملي غنجي نشوف داك الكونيكتور ديك لا ماس ديالو، الكونيكتور اللي مبرونشي في لا ماشين اللي كدير لا بريز ولا اللي كدير لا بري خصوصا اللي غيدخل ليها لو سون، عرفتي اللي غادي تاخذ شنو كتلقى داك لو بوين دو لا ماس هو اللي كونيكتي مكابلي مع الكور ديال لا ماشين. بحال مثلا الا كنت انا خدام في ليكتور سي دي الا حليت داك في الان ديالو ومشيت تبعت لا ماس، غنلقى الكونيكتور لا ماس داخل لا كابل داخل لا كارت الكترونيك ياك، وغادي نيشان لواحد لو بوين في لا كابل كونيكتور اللي خارج منها سلك لاصق في الكاركاس ديال داك ليكتور سي دي. باسكو فين ملي كتكون شي ماس باك فهادشي كتخرج في الكاركاس كديشارج، سي اون ديشارج. دونك الكاركاس مكونيكتي مع لا بي اكسيتيرا، دونك في الكاركاس كدير ديشارج. فهادي هاد القضيه كاينه هادي هضرنا عليها حتى في الالكتريسيتي. في حليتي اون فواتور راه كتلقى بان لو موان ديال لا باتري الكابل ديالها راكب في الكاركاس ديال الطوموبيل. دونك ملي كتكون شي في ديشارج ولا شي حاجه ولا في لا شارج طالعه في هادي كتمشي في هذا. دونك هذيك لا ديشارج كتكون في الكابل ديال الطوموبيل، في الكادر ديال الطوموبيل. الوغ نفس القضيه تاع الديشارج ديال لو سون ملي غندخلوا لو كونيكتور غنلقاو. دونك سيل فو بلي اسيفو انكم تهضروا على تخدموا هذا، انكم تخدموا هذا، تشوفوا هاد لا فيديو، قراو شويه على لي زيكسالار مزيان. سي فوز افي دي كيستيون نيزيتي با، جو سوي لا. عندكم جروب ديالكم واتساب معكم، عندكم انا في الفيسبوك، عافاكم حاولوا تخدموا كونتاكتيو لي الا احتاجيتوا اي حاجه. غير شوفوا هاد لي فيديو، لان من بعد بغيت ندير معكم فيديو كونفيرونس. ما يمكنش نجي ندير معكم فيديو كونفيرونس وانتم ما شايفينش هادشي. غنجي غنبغي نتناقش معكم فيه، ماشي تخليوني حتى سميتو ومني نجي نلقى بان بنادم ما كانش متبع ولا هذا وكنبدا نشرح. دونك الله يخليكم حاولوا كلكم تشوفوا. فرا بروبليم علاش وليت تنقز، ما بقيتش كنبغي ندير لي فيديو كونفيرونس، لان ملي كنجي كنلقى 2-3 شافوا والاخرين ما شايفينش وكنبقى طايح في مشكل. علاش غنهضر شنو ذنب هذوك اللي تبعوا شنو؟ دونك الله يخليكم حاولوا تتبعوا معايا هذا. aussi vous avez des questions n'hésitez pas. donc هذه شرحت لكم دابا لو شيما. en même temps شرحت لكم pourquoi on utilise le système de blindage dialogue, etc. Automatiquement fait les marques. Alors, le meilleur marque, c'est le meilleur marque, c'est le Neutric.
سي شار مي سي مارك بروفيسيونيل هي اللي كتخلينا نخدمو ما كيبقاش عندك مشكل اكسيتيرا نبيع لي ماتيريال بروفيسيونيل كنلقاو هاد نوتريك دونك جيسبر كو هادشي يكون كلير دونك لا سيونس بروشين غنكمل معاكم لوطخ هذا سون نشوفوا الارسيان نشوفوا ليكسلر سون نتوما شنو غتبعوا معايا وغادي ترياجيو. Alors bonne journée.